هذا الغلط الصغير هو اللي كيخلي اللعبة ديالك تبان مبتدئة وفاشله. شوف الفرق فاش غادي نخدموا Cinemachine Camera. اول حاجة غادي نمشيو عند Windows، غادي نهبطوا لتحت، غادي نلقاو واحد الحاجة نتاع Package Management، غادي ندخلوا عند Package Manager، غيتفتح عندنا هاد store هذا. غنمشيو عند Unity Registry وغادي نكتب Cinemachine. طلع لي هاد l'option هادي، غادي نتيليشارجيها. انا déjà عندي متيليشارجيها، نتوما تيليشارجيوها وتبعوا معايا الشرح. موراها شنو غادي ندير؟ غادي نمشي عند هاد البلاصة ديال في hierarchy، غادي نهبط لتحت، غادي نمشي عند Cinemachine، غادي نمشي عند Target Camera وغادي نمشي نختار Follow Camera. وموراها غادي نعطيها السمية اللي انا بغيت، انا غادي نسميها Follow Camera. موراها غادي نجر اللاعب ديالي وغادي نحطو في الخانة ديال Tracking Target باش الكاميرا تولي كدور نيشان تشوف ليا في اللاعب ديالي. وغادي نتحكم في ال length. ال length انا بان ليا بحال هكا مزيان، غادي نخليه هكايا، نتوما ديروا la valeur اللي بغيتو واللي عجبتكم. وغادي نخدموا اللعبة ديالنا. et voilà، ها هي النتيجة كما كتشوفوا، ها هي الكاميرا ولات كتبع ليا اللاعب. ودابا ولينا كنشوفوا هذاك ال environment اللي درنا البارح كامل كامل مكمول وداك الشيء ناضي.